السلام عليكم خوتنا وخواتاتنا المغاربة والجزائريين في المقدس وداخل او خارج ارض الوطن. كما كتشوفوا القناة مشات، يعني ما يمكنش يديروا فيها لا تعليق ولا فيديوهات ولا حتى شي حاجة. اش غادي نقول؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. بغيتو تشوفوا الواقع؟ ها هو الواقع، ها هو. حاسدين فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. حاسديننا في العذاب. ايوا شوف اشنو ربحتو دروك، بغيت نعرف اشنو. هاي نقول لكم دروك التفاصيل. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي شفتوا، ما عندنا والو الا ربي سبحانه وتعالى. يعني ما لقينا لا خدمة لا يديك لا يخليك، الامور مكفسه مأزمه الوضعية، ما كاينش اللي يعتقك. نتوما اللي درتو هاد الخدمة هادي، انا ما كنعممش، نتوما اللي درتو هاد الخدمة هادي دعيناكم الله سبحانه وتعالى. ما عاونتو ما خليتو اللي يعاون. يعني نتوما ملي سينياليتو القناة زعما درتو انجاز عظيم، راه والو. غادي نقول لكم انا غير حاجة وحده، شتي شي حاجة سميتها العزيمة، الارادة، شي حاجة اللي اسميتها القوة، شي حاجة قوية ما يمكنش لكم تهزموها. داكشي اللي داز عليا انا العذاب الشديد، ولكن الحمد لله ربي سبحانه وتعالى عطينا القوة والصبر. هاد الايامات مدوزاه جوع ومرض، انا مريضه بالصدر، فاتحة الحلاقة من مريضه جاية لشهرين هادي ما عنديش باش نجيب الدواء. الاخوان الاخوات، ها هو الواقع المر غادي تسمعوه اليوم. الولد راه مريض وكياكل غير كاردينال، ملي تزاد هو كياخذ كاردينال، كندوب ليه فانيده كاردينال ديال 10 ملغ، كياكل فانيده يوميا من العشية للعشيه باش ما تجيه la crise. ما عنديش باش نديه للطبيب الاولانية، ما عنديش انا باش ندوز على حساب الصدر، عندي الصدر. قرشوتي مريضه ما عنديش باش ندوز. كملوا لي كلشي الولد، ما عندناش الماكلة في الدار. هادو الجمعيات اللي مكبرين ودارين القيمة لروسهم كيخدموا غير بالوجهيات. هذا هو الواقع اللي ما كتقبلوش نتوما اللي سينياليتو القناة، هذا هو الواقع. الولد كمل عامين، الولد مازال ما مطهرش، ما عنديش باش نطهرو. اللبس ما لابسينش كي الناس، الماكلة ما واكلينش كي الناس. وحشومه عليكم. وين قبر فين بيترقدوا؟ اين قبر فين بيترقدوا؟ سينياليتو القناة. انا بعدا فاش نتفرج في شي حنا اصلا مازال ما كاينش محتوى، حنا مازال ما وقفناش على رجلينا باش نديرو محتوى. لا دار نقية، لا فراش نقي، لا ماعين، لا يديك لا يخليك باش نديرو حتى حنا محتوى كيفنا كيف الناس. حنا دايرين هاد القناة يعني باش نطلبوا المساعدة من الناس. كتشوفوا الوضعية المزريه، الدار فين ساكنين راهي تاعت الاشباح، منزل الاشباح، الجنون ومقرنا والبشر وموقرناش. حسبنا الله ونعم الوكيل. الجنون معانا مقرنا، انتوما اللي بشر ما وقرتوناش. كاينين الناس اللي محترمين وتبارك الله عليهم، كيعاونوا باش مسخاهم الله. الا ما قدرش يعاون كيقول كلمة زوينة ولا دعيوه زوينة. ودوك اللي فيهم الحسد والبغض ال signal، هادوك راه هما اللي موجودين. انا ما كنبقاش نشكي ونقول كلشي كلشي كلشي، انا مخي مبلوكي عامر، وزيدها عندي سحر دمر ليا حياتي، دمر ليا حياتي. نتوما كتشوفوا بنادم واقف على رجليه، كتقولوا لا صافي، انا راني واقفة بقدره ربي سبحانه وتعالى، راني مريضه وما عنديش باش نداوى، وولدي مريض حتى هو. انا راني فاش شفت جيت لبين نزل فيديو في القناة، شفت القناة واقفة، توصل ان شحال من واحد قال لك مسينيالي القناة داخل القناة، وهذوك القوم راه معروفين شكون هما. غادي نقول لكم انا من هذا الفيديو حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، لا ياخذ فيكم الحق يا ربي. وهاد العواشر راه ربي اللي عالم بيا، انا لا عرف غير نيشان، انا صادقة مع نفسي ومع ربي سبحانه وتعالى. باش كنقول الحاجة كنقول كما هي. وانا ما درت فيديوهات وكنقول الله يرحم الوالدين عاونوني باش نرجع لبلادي، تا كنشوف القضية مكفسه بما للكلمة من معنى. يعني واحد الكبه تاع الخيط مش هكاك، داك الراس ديالها ما تلقاش. الحمد لله على المغرب وعلى المغاربة، والله يعز المغرب والله يجعل ال drapeau ديال المغرب ديما هاني. تحية لكم الجزائريين اللي كيدعمونا واللي كيقولوا كلام زوين واللي فايتين معاونينا، الله يسهل عليكم. والناس الحاقده والحاسده اللي فيهم السم وسينيالو القناة، الله ياخذ فيكم الحق. هادشي اللي غادي يقول. الله يرحم الوالدين، الناس اللي كيبغيونا واللي كيدعمونا والناس اللي كيحسوا بينا، دخلوا بارطاجيو وديروا اشتراكات في القناة الثانية ديالو اللي فيها محمد حسناوي، باش تطلع القناة باش نقدروا نواصلوا نشوفوا اللي يتعاون معنا. راه حنا واقفين واقفين واقفين. الحمد لله، هي حاجة كدوز على الانسان كتكون درس ليه، درس باش يتعلم مزيان. كما كتشوفوا راني وريتكم الحلاوة، منزل الاشباح ها هو، ها عارف دوك القوم سينيالات القناة، ها هو. علاش حسدتونا؟ ها الله يعطيكم حالتي هذوك اللي سينيالات القناة، الله يعطيكم حالتي. باركين مغربية مغربية مغربية، ومالكم نتوما هاد المغاربة؟ بغيت انا غير نعرف هاد المغاربة شنو داو ليكم، اشنو داروا ليكم يا ربي. القناة غير شفتو فيها جزائرية ومغربيه صافي تميتو سينياليتو القناة. راه ال drapeau ماشي غير تاع المغرب، ال drapeau ديال الحق، ديال الحق. شتي ال drapeau ديال الحق بيبقى دائما عالي، والباطل يغلب داعيه، الحق هو اللي كيغلب التالي، حيت ربي سبحانه وتعالى كيشوف. والعواشر هادي اللي يجعل ربي اللي سينيال هاد القناة الله ياخذ فيه الحق، حيت منها كنتواصلوا مع الناس ديال الخير، يعني اللي فيهم الانسانية، اللي فيهم تيسلاميت، اللي كيحسوا بالانسان اللي محتاج. هاد العيشة هادي اللي عايشه انا، شتي عدويا وما نبغيها ليه، هاد العيشة عدويا وما نبغيها ليه. علاش حشومه عليكم؟ انا قلت لكم كلشي بالتفاصيل. يلا عندي شلامسي، وكنتمنى يا ربي هاد العواشر يبان شي محسن اللي يهنيني من هاد العذاب كامل. يلا وروني انا منين بنبدا دروك، يلا وروني منين بيبدا. كتشوفوا الانسان يهضر تحبوا مضفرين، الجنوي وصلت العظم، الجنوي وصلت العظم. انا فاش كنهضر قاصحة ولكن صريحه، قاصحة ولكن صريحه. ايوا الحمد لله على كل حال. كنتمناو الخوت اللي كيبغيونا يدعمونا باش تطلع القناة، باش نقدروا نواصلوا في المسيرة ديالنا. ولا اله الا الله، هادشي اللي غادي نقول. وعشركم مبروكه، وراكم عارفين الوضعية كي دايرة هي هادي، يعني غير. يعني واحد الكبات عككت ما ليها لا ساس لا راس لا يدين لا رجلين. اللهم قطران بلادي، اللهم. تما بعد رغم ان يعني ان الامور كتكفس تتعيا تقاد عاوتاني، تكفس تقاد. هذه اصلا هذه هي الدنيا، ما يمكنش يدوز عندك كل شيء حلو، ضروري الدنيا تدوز حياتك بحلوها ومرها. اما جيت لهنا كاين غير المرار. بغيتش انا نهضر على التفاصيل، ولكن هذا الرسالة كنوجهها لهاد الناس اللي سينيالاو القناة، الله ياخذ فيكم الحق، والناس اللي كيبغيونا ويدعمونا الله يسهل عليكم هاد العواشر ويرزقكم الصحة والهنا وطول العمر يا رب. كاين في الوجود كما كتشوفوا، انا وريتكم الحالة، ها هي الحالة. واش شي واحد فيكم يقدر يسكن في هاد المنزل الاشباح؟